الو. الو، عسلامة عمي. مرحبا. بربي عمي، انت المترجمة؟ اي. سامحني يا عمي، بربي باش ناخذ من وقتك شوية وبرا. اي مرحبا. شو عمي، اني هبش نحكي لك الحكاية. اني امبارح مشيت مع بابا وماما، يا اخي اني والله مش بالعاني، راهو ما قعدتش عاقلة. كي روحت للدار، قعدوا يحكيوا هكيكا بالفرنسية، واني خايفة لا يبداو باش يعاقبوني والا حاجة. اي. يا اخي اني مشيت، مش بالعاني زاده والله، مشيت، سمعت شوية كلام من اللي قالوه وكتبته اما بالعربية، ونحبك تفسر ليش معناها. اي. انت عمي بربي مترجم محلف، معناها تحلف لي ما تقولهمش عليا. ما انا مانيش مترجم محلف، انا ما نسالش نحلف ما نقولهمش. شو عمي شو هي، هو راهو من الاول غزر لها قال لها mon amour. اي. اش معناها هذه؟ قال لها عزيزتي. بيه، وقالها frappe frappe. frappe. اي frappe. هذه كلمة صعيبة عليا ما نعرفهاش. بيه، وقال لها dormir. شنو هي؟ Dormir dormir. Désolé ولا دولي؟ لا قال لا، ها dormir، دي واو را ميرا dormir. Dormir معناتها ارقد. ما بيه، وقالها poivron poivron rouge. هذه ما سمعتش بها قبل الكلمة، جديدة عليا. Poivron rouge هكا. Poivron rouge؟ اي. فلفل احمر معناتها. اي. باش يشويوني بيها. والله ما نعرفش، بالك شي اذا عملت حاجة خايبة. يا بربي ما نحبش، يعني ما نحبوش ال poivre هذه يا بربي عمي حر برشا. بي وغزر لي وقالها اي chérie embrasse-moi. قال لها اعطيني قبلة على الجبين هذه. بي معناها ما باش يبوسها وبرا، مش باش يضربني يعني. لا لا ها. بي وبربي عمي قال لها au revoir. قال لها bye bye. علاه يا عمي بربي والله اني مازالوا عندي كلمة كهو، بربي علاش تقول لي bye bye؟ هكا انت قلت لي au revoir، au revoir معناتها بالعربية الى اللقاء. الو. Oui يا عمي. تفضل يا عسلامة عمي، بربي سامحني، بربي اني نحب عندي 4 كلمات نحب نفهمهم مش معناها وكهو، اما اني بربي خاطر نخاف كي نجي بابا ماما والا يعاقبوني، ذيك علاش. هاي باهي، ما عملك حاجة. باهي، شنو الكلمات هاي؟ بي قالت لي dormir، قال لها هو بابا راهو قال لها dormir، اش معناها هي؟ Dormir. اي. Dormir معناها يرقد ويسخن. بي وبي وقالها poivron rouge. معناها الفلفل الاحمر هكا اللي وقت ما يبقاش واحد عاقل يحطوه في فمه باش معناها باش يحطوا لي إنيا. لا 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 لا. يا عمي بربي والله ما نحبش، ما نحبوش الفلفل الاحمر. لطف انا تسامح ولا؟ انا نقول لك نعطيك حاجة باهيه برشا، هما جاو باش يعملوك فلفل الاحمر، فهمت؟ وانت عمل لك عمل سر واهرب عليهم. ما نخاف اني عمي بربي والله نخاف، وزيد بوزلي وقالها اسمع نخرج يعملوك في الاحمر تو نجي، ما نعطيهم كعبات، فهمت؟ وعمل تليفون تو نجي. شو عمي بربي بربي، وفما قالها mon amour ولا شنو هي ما فهمتهاش زاده باش يعاقبني. قالها mon amour. اي. لا حول ولا قوة الا بالله، ما يحسبش قالها mon amour هذايا. بالحق بابا راهو قالها معناها باش يضربني. Mon amour، لا معناها قال لا معناها قال لها بنتي نحبها برشا ونموت عليها. هذوما الكل في كلمة كهوا. الكل في كلمة كهوا. يا بي عمي بي اغزل لي وقالها زاده au revoir au revoir. قالها؟ Au revoir. معناها au revoir معناها بالسلامة. لا بربي علاش عمي بالسلامة، بربي يوم بربي كمل فسر لي يا مان علاش؟ هاي شنو نحب نفسرك يا بنتي؟ بي وقالها زاده Frappe. Frappe. اي. Frappe معناها frapper، احنا نقولوا ثم frapper معناها باش يعطيك كعبات. باش يعطيني؟ كعبات كعبات معناها. بربي يا عمي والله ما نحبش، نحب نقعد والله نقعد عاقلة، شنو ما كعبات باش يعطيهم لي حلوة؟ يا بنتي اقعد عاقلة ما يسالش، يعطيك الصحة. امين يا عمي، عايش عمي، باهي عايش عمي. يعطيك الصحة، عايشك عايشك. عايش عمي. الو.